السلام عليكم. نتمنى هاد الفيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ديك لابليكاسيون ونبداو على بركه الله. دوك نبداو بلا كويستيون الاولانيه بتيتا قالوا لنا فيريفيو داكشي. دوك نديرو فيريفيون نفيريفو بان الراسين كاري تاع 3 موان زالو تو او كاري يتيغال 4 فاكتور تاع 1 موان الراسين دو 3 سور 2. نبداو دوكا نبدا من هادي ونحاول نوصل لهادي. اون الراسين تاع 3 موان زان لو تو او كاري، هادي راها ايدونتيتي روماركابل ا موان بي او كاري. شنو كتساوي؟ خذوا ا هي الراسين تاع 3 وخذوا بي هي 1، غتولي عندك ا موان بي لو تو او كاري. هادي كتساوي 1، هادي كتساوي ا او كاري موان 2 ا فوا بي اللي هي الراسين تاع 3 فوا 1 بلوس بي كاري اللي هي في هاد الحالة 1 او كاري. الراسين تاع 3 او كاري هي 3، شي حاجة فوا 1 هي ديك الحاجة. دوكا تبقى عندنا موان 2 الراسين كاري تاع 3 بلوس 1. 3 بلوس 1 هي 4 و موان 2 الراسين 3 ها هي. اشنو خصني باش نوصل لهادي؟ الا رديتو البال هنا راه فاكتوريزينا ب 3، دوكا مشينا وغادي نفاكتوريزيو دي ب 4 ماشي ب 3 ب 4. دوكا غندير 4 لو تو فاكتور ونشوف شحال يبقى لنا. الا عملت ب4 شحال يبقى؟ والو ياك. ملي ما تبقى لك والو، ملي ما تشوف والو راه هي 1. هنايا فاكتوريزيت ب 4 وما عنديش. ديما ملي تفاكتوريزي بشي حاجه ما عندكش قسم عليها. مزيان، هي 4 عامل ل 1 موان. هنا 2 على 4، 2 على 4 ولا شنو هي 4؟ 4 راه هي 2 فوا 2، غتسامبليفي لنا واحد 2 غتبقى لنا هي 3 سور 2. مزيان، دوك حنا جاوبنا على البارتي الاولانيه. ندوزو للبارتي الثانيه. بنفس الطريقه غنفيريفيون كو ولا نفيريفيون كو الراسين تاع 3 الراسين كاري بيان سور تاع 3 بلس 1 لو تو او كاري ايغال شنو؟ ايغال 4 لو تو فاكتور تاع 1 بلس الراسين تاع 3 سور 2. دوك بنفس الطريقه غنمشي من هادي ونحاول نوصل لهادي. اون الراسين تاع 3 بلس 1 لو تو او كاري كتساوي. دوك اش غندير هنا؟ هادي راها سيكري سو لا فورم تاع ا بلس بي لو تو او كاري. هي ا او كاري، عندي ا في هاد الحالة هي الراسين تاع 3 بلس 2 ا بي بلس بي كاري. عندي بي هي في هاد الحالة هي 1. دوكا تعطينا 3 شي حاجة فوا 1 هي ديك الحاجة غتبقى عندنا 2 الراسين 3 1 او كاري هي 1. 3 بلس 1 راه هي 4 بلس 2 الراسين تاع 3. دوكا اش غندير باش نوصل لهادشي؟ غادي نفاكتوريزي ب 4. دوكا تبقى لنا 1 بلس هنا ما عنديش 4 غادي نقسم عليها. مزيان، دوكا تعطينا 4 فاكتور تاع 1 بلس هنا 2 على 4 راه هي 1 هي 1 دومي. دوكا تبقى عندنا هي راسين تاع 3 سور 2. دوكا حنا وصلنا لهادي، انطلقنا من هادي وصلنا لهادي. دوكا حنا فيريفينا داكشي. ندوزو لبتيت بي. اسمحوا لي عافاكم ناخد هاد الوسخ من هنا. انا خديت ورقه جديده. نبداو بتيت بي. بتيت بي شنو قالوا لنا اون ديدوير كو ا بلس بي ايكال 3. عطاونا ا. دوك اول حاجه اون هي 1 بلس الراسين كاري تاع 1 بلس الراسين تاع 3 سور 2 وعطاونا بي. شنو هي بي؟ بي هي 1 موان الراسين كاري تاع شنو؟ تاع 1 موان الراسين تاع 3 سور 2. مزيان، دوك نحاولو نلقاو بان ا بلس بي راه ايكال 3. دونك اون عاوتاني ا بلس بي. دوك اش غندير هنايا؟ غادي نمشي نعوض ا ونعوض بي. دوك نعوض ا تعطيني هي 1 بلس الراسين كاري تاع 1 بلس الراسين تاع 3 سور 2 بلس بي هي هادي. مزيان، دوكا تعطينا 1 بلس 1 اللي هي 2. دوك هادشي ميمكنش يتجمع، نعاود نكتبو. اوكي مزيان.
دوكا اش غندير هنايا؟ لاحظوا معايا دابا خصني نمشي نحسب هادشي شحال كيساوي. دوكا اش غادي ندير؟ اون شنو عندنا دابري بتيت شنو عندنا بان الراسين تاع 3 موان زان لو تو او كاري، عندنا هادي كتساوي هي 4 فاكتور تاع 1 موان الراسين كاري تاع 3 سور 2. الور غادي نمشي نجبد هاد 1 موان الراسين تاع 3 سور 2. دوكا شنو كتساوي هادي؟ عندي هنا 4، هاد الكاط الا بغيت ندير هاد جوج عندي هنا فوا ملي غتمشي هنا غتولي سور، غتولي عندي هي الراسين تاع 3 موان زان لو تو او كاري، هادشي كامل مقسوم على 4. هاد 4 ملي غتجي للجهه تولي مقسوم على 4. مزيان. انا شنو باغي الراسين تاع هادشي. دوك غندخل الراسين هنا وغندخل الراسين هنا. هنا عندي الراسين تاع ا بي غادي نفرق داك الراسين كاري. دوك هنا عندي او كاري غادي يمشي يطير الراسين كاري مع او كاري، تبقى لنا الراسين تاع 3 موان زان. علاش؟ لان هادشي بوزيتيف على الراسين تاع 4 اللي هي 2. مزيان. دوك نخليو هذا مزيان. غنمشي عاوتاني شنو عندنا عاوتاني شنو لقينا في ديك لا بتيتا؟ لقينا بان الراسين تاع 3 بلس 1 لو تو او كاري شنو كتساوي؟ كتساوي هي 4 فاكتور تاع 1 بلس. مزيان. دونك ولا الور دونك شحال غيكون كيساوي هادشي؟ 1 بلس الراسين تاع 3 سور. دونك هاد الكاطا غتجي على جوج غتولي عندنا هي الراسين تاع 3 هادشي كامل كلشي على 4. دوكا ندخل الراسين كارينا والراسين كارينا. غادي نفرق الراسين تاع ا على بي. الا كان ا و بي بجوجهم ستريكتومون بوزيتيف هي الراسين تاع ا على الراسين تاع بي. عندي هذا هو ا على الراسين تاع 4. مزيان. عندي هنا الراسين مع الراسين كاري مع او كاري غادي يمشي، غتبقى لنا داكشي اللي داخل. علاش؟ لان داكشي اللي داخل بوزيتيف. مزيان. لو تو على الراسين تاع 4 اللي هي 2. دابا اش غندير؟ عاد غادي نرجع هنايا غادي نعوض هادشي بهادشي وغادي نعوض هاد الراسين هادي راه شحال كتساوي. دونك تبعوا معايا. دونك ا بلس بي غتكون كتساوي هي 2 بلس شحال كيساوي هادشي؟ هو هذا. دونك هي الراسين تاع 3 بلس 1 لو تو على 2. هاد الموان هادي ها هي. وشحال كتساوي هاد العجبه؟ هي الراسين تاع 3 موان زان لو تو على 2. مزيان. دوك تعطينا 2 بلس عندي هنا انايا ميم دينوميناتور دونك غنحتفظ به. واش غندير لا ديفيرونس تاع لي نوميناتور. دونك الراسين تاع 3 موان واخا نعاود نكتب. غردوا معايا لباكم هاد الموان راه تاع كلشي. دونك اش غندير هنا؟ خصك دير الاقواس ولا اش غندير؟ غادي ننشر. دونك غتعطينا موان الراسين تاع 3 والموان مع الموان زان هي بلس 1. مزيان. هاد الراسين تاع 3 غتمشي دونك غتبقى لنا هاد 2 ها هي بلس هنا 1 بلس 1 اللي هي 2 سور 2 اللي هي 2 بلس 1. علاش؟ لان 2 سور 2 غتعطينا 1 اللي هي 3. بار سويت شنو لقينا؟ بان ا بلس بي راه فيريفينا ولقينا راه هي 3. مزيان. دونك ندوزو لبتيت سي. بتيت سي قالوا لنا مونطريو بان ا موان زان لو تو فاكتور تاع بي موان زان ايتيكالا موان زان دومي. مونطرون كو وغنمشي نبدا من هادي ونحاول نوصل لهادي. اون
أ موان زان فاكتور تاع بي موان زان. غادي نمشي نعوض أ ونعوض بي. شنو هي أ؟ أ هي شنو؟ هي أن بلوس. مزيان. وعاد غندير هاد موان زان هادي. مزيان. دابا شنو هي بي؟ غنمشي عاوتاني نعوض بي. وما تنساوش راه كاين واحد موان زان. مزيان. دونك ان موان زان مشات و ان موان زان مشات. دوكا تبقى لنا هاد شنو غيبقى لنا؟ غتبقى لنا هي الراسين كاري تاع ان بلس الراسين تاع 3. هادشي عندي هنا الاقواس. دونك فوا شنو؟ موان الراسين كاري تاع ان موان الراسين تاع 3 سور 2. مزيان. عندي هنا البلوس مع الموان هي موان. دونك واش غتبقى لنا؟ هي الراسين تاع ان بلس الراسين تاع 3 سور 2. هادشي فوا الراسين كاري تاع هادشي. دوك عندي هنا الراسين تاع ا فوا الراسين تاع بي. هي الراسين عندي الراسين وحده تاع هادشي فوا هادشي، ولكن خصك الاقواس. هادشي كامل غنضربو في هادشي كامل. دوك غندير الاقواس. مزيان. دابا شنو عندي هنايا؟ عندي الراسين كاري تاع شنو؟ تاع ا بلس بي فاكتور تاع ا موان بي. غادي نستعمل هاد الثالثه هادي ا موان بي فاكتور تاع ا بلس بي. هي ا كاري موان بي كاري. دوكا تعطينا هي ا كاري اللي هي ان كاري موان غندير راسين تاع 3 سور 2 لو تو او كاري. ان كاري هي ان. هنا هاد او كاري. دونك غندير هنا عندي ا على بي لو تو او كاري. دونك هي ا كاري اللي هي 3 وهنا غتعطينا 2 او كاري اللي هي 4. يعني نحاول هنايا نوحد المقام نرجع لو دينوميناتور كومان. دونك 1 هي 4 سور 4 موان 3 سور 4. مزيان. دونك هي موان زان. عطاتينا هنا رجعنا لو دينوميناتور كومان. دونك عطاتينا 4 موان 3 اللي هي 1 سور 4. مزيان. هي موان زان. عطينا الراسين تاع 1 على الراسين تاع 4. دونك الراسين الموان زان هي الموان هي الراسين تاع 1 هي 1 والراسين تاع 4 هي 2. دونك شنو لقينا بان ا موان بي لو تو فاكتور تاع بي موان زان يتيكال شنو؟ يتيكال موان زان دومي. و هادشي اللي بغاو في لا كيستيون. مزيان. قالوا لنا بوي اون ديدوير لا فالور دو ا بي. قالوا لنا لقاو لا فالور تاع ا بي. استنتجوا لا فالور تاع ا بي. يلا تبعوا معايا. اون ان ا موان زان تو فاكتور تاع بي موان زان يتيكالا موان زان دومي. هادشي سي سولمون سي. شنو غادي ندير هنايا؟ دونك عندي هادشي ياك عندي الحق نستعمل هادشي لانني ديجا مونطريت هادشي. مزيان. سي سولمون سي. غادي نحاول هنايا. دونك هذيك موان زان دومي نخليها. يلا شوفوا معايا. غادي نحاول نديفلوبي هادشي. دونك ا فوا بي اللي هي ا بي. مزيان. دونك ا في موان زان اللي هي موان ا موان زان في بي اللي هي موان بي و موان زان في موان زان غتعطينا هي بلوس 1. مزيان. سي سولمون سي. شنو حنا باغيين نديدويزون لا فالور تاع ا بي. دونك ها هي ا بي راه لقيناها. دونك واش غندير هنايا؟ غادي هنايا نفاكتوريزي بهاد الموان ولا غير بلاتي نرجع كلشي لهادشي. دونك غتعطينا هنا موان زان دومي بلوس ا بلوس بي. علاش نرجعتهم هادشي؟ موان زان. دونك سي سولمون سي ا بي يتيكال شحال كتساوي ديك ا بلس بي. ما تنساوش في بتيت بي راه لقينا بان ا بلس بي راه يقال 3. دونك غنمشي نعوض. هي موان زان دومي بلس 3 موان زان. سي سولمون سي. دونك ا بي يتيكال شنو؟ دونك هي موان زان دومي هنا 3 موان زان هي بلس 2. دونك سي سولمون سي ا بي يتيكال شنو غادي ندير هنايا؟ غادي نحاول نرجع لو دينوميناتور كومان. دوكا تعطينا هي موان زان دومي بلس 4 سور 2. 4 سور 2 راه هي 2.
دونك سي سولمون سي ا بي تيكال عطاتينا موان 1 بلس 4 اللي هي 3 sur 2 دونك ا بي تيكال 3 sur 2. وندوزو لا دوزيام كيستيون. في لا دوزيام كيستيون فيه لا فاكتوريزاسيون. دونك نبداو نفاكتوريزو هذيك. دونك اول حاجه خصكم تعرفوها هذاك الرمز هذا كيتسمى بسي، هذا كيتسمى في، وهذا كيتسمى اوميغا. مزيان. دونك نمشيو نفاكتوريزيو ديك بسي. دونك فاكتوريزون بسي. دونك اون شنو؟ اون بسي يقال شنو؟ يقال x à la puissance 3 moins 8 plus 4 facteur de x carré moins 4 moins 3x plus 6. دابا عندي هادشي راه فيه لا صوم، فيه شي حاجة بلس شي حاجة أخرى، نقولو هنا لا صوم تاع شي حاجة أخرى. دونك هنا عندي لا صوم. دونك باش نقولو راه فاكتوريزينا هاد لا صوم، هاد الثلاثة تاع الحوايج غنحولوهم لشي حاجة فوا شي حاجة ونشوف يقدر يكونوا المهم ما كيهمنيش، يقدر يكونوا جوج حوايج، يقدر يكونوا ثلاثة، يقدر يكونوا أربعة، صافي. المهم هو يكون بينات شي حاجة وتكون رابطاهم هاد الفوا هادي. مزيان. دونك يلاه شوف معايا شنو غندير. هذيك اكس على بيسونس 3 غنرجع هي اكس على بيسونس 3، هذيك ل8 هي 2 على بيسونس 3. علاش؟ باش نرجعها سيكري سو لا فورم تاع ا على بيسونس 3 موان بي على بيسونس 3 بلس 4 اكس كاري. هاد الكارت غنكتبها هي 2 او كاري. مزيان. هنا اش غندير؟ غادي نمشي نفاكتوريزي بموان 3، غتبقى لنا هي اكس موان 2. نشوفوا واش هاد الفاكتوريزاسيون صحيحه. موان 3 زيكس هي، والموان مع الموان تعطينا البلس، وموان 3 فوا 2 تعطينا 6. دوك هادشي اللي درت راه صحيح. لا فاكتوريزاسيون تاعي غادي نمشيو نستعملو اخر بروبريتي تمايا ا لا بيسونس 3 موان بي لا بيسونس 3 هي ا موان بي. دابا عندي ا هي اكس وعندي بي هي 2. شحال غيبقى لنا؟ غتبقى لنا ا او كاري اللي هي في هذه الحاله اكس او كاري بلس ا بي اللي هي اكس فوا 2 اكس فوا 2 اللي هي 2 اكس بلس بي كاري اللي هي في هذه الحاله 2 او كاري. مزيان. بلس 4. هذه كتكتب على شكل ا او كاري موان بي او كاري. غنستعملو ديك الثالثه هي اكس موان 2 فاكتور تاع اكس بلس 2 ونخليو داكشي الاخر كيما هو. دوك اش كتلاحظوا هنايا؟ عندي اكس كاري هنا وعندي هنا وعندي هنا، غادي نمشي نفاكتوريزي بها. يلا خبي هادشي وكتب داكشي اللي حداها. دوك غتبقى لنا هي اكس كاري بلس 2 اكس، هاد 2 او كاري هي 4. مزيان. نمشي عاوتاني هنا. دوك شحال غيبقى لنا؟ غتبقى لنا بلس 4. نكتب داكشي الاخر. الا خبيت هذا تبقى لك 4 فوا هادشي. ها هي هنا ملي غتخبيها تبقى لك موان 3. دونك ها حنا بدينا كنفاكتوريزيو، حنا رجعنا شي حاجه مضروبه بشي حاجه. مزيان. يلا شوف شنو غنديرو هنا. عطاتينا هي اكس كاري بلس 2 اكس. هنا واخا نمشيو شي 3 موان 4 موان 3 هي بلس 1. هنا غادي نحاول نديفلوبي هنا 4 فوا اكس هي 4 اكس. هنا 4 فوا 2 هي بلس، مع البلس هي بلس، عطاتينا 8. مزيان. اكس كاري ها هي هنا هاد 2 اكس بلس 4 اكس هي 6 اكس، وهنا غتعطينا بلس 9. مزيان. دابا السؤال واش باقي ممكن نفاكتوريزي هادشي؟ وي. غتعطينا هي اكس موان 2 راه ديتو معايا البال، هادي هي اكس كاري بلس 2 اكس فوا 3 بلس 3 او كاري. معنى اخر هي اكس موان 2 لو فاكتور تاع شنو هي هادي؟ هي اكس بلس 3 لو 2 او كاري. دونك ها هي الفاكتوريزاسيون. دونك اسمحوا لي. دونك شنو؟ دونك بسي هذه هي لا فاكتوريزاسيون تاعها. ندوزو دابا نفاكتوريزيو ديك في بنفس الطريقه.
شنو هي في هي x à la puissance 3 plus 1 plus 2x carré moins 1 moins x plus 1. مزيان. دونك اول حاجه غندير هنايا لاحظوا بان هاد الان نقدر ندير ليها هي 1 لا بيسونس 3. علاش؟ لان 1 لا بيسونس 3 راه هي 1 بلس 2. هنا غندير اكس كاري عاوتاني هاد الان نقدر نكتبها على شكل 1 او كاري. مزيان. دونك هادي الا لاحظتوا راه كتكتب على شكل ا لا بيسونس بي بلس ا لا بيسونس 3 بلس بي لا بيسونس 3. دونك لا فاكتوريزاسيون تاعها هي ما قبل الاخرى. لا فاكتوريزاسيون تاع هادي هي اكس بلس 1 ا بلس بي لو تو فاكتور تاع شنو اكس ا او كاري اللي هي في هاد الحاله اكس او كاري موان ا بي اللي هي اكس فوا 1 بلس بي او كاري اللي هي عندي في هاد الحاله غتكون 1 او كاري بلس 2. هادي غتكتب على شكل ديك الثالثه ا او كاري موان بي كاري اللي هي اكس موان زان لو تو فاكتور تاع اكس بلس 1. مزيان. موان هادشي نخليو كيما هو. دونك عندي هنا اكس بلس 1 عندي هنا اكس بلس 1 وعندي هنا اكس بلس 1 غادي نفاكتوريزي بها. دونك غتعطينا اكس بلس 1 ونكتب داكشي اللي بقى. غتعطينا هنا اكس كاري هنا اكس فوا 1 اللي هي اكس مع الموان هي موان اكس هنا ا اون كاري اللي هي 1. مزيان. هنا نخبي هادشي وشوف شحال غيبقى. غادي تبقى بلس 2 علاش بلس هي داكشي اللي كاين حدا تما اكس بلس 1 وهنا اش غيبقى غتبقى لنا الموان ملي تبقى لك الموان هي موان زان. مزيان. يلا نشوفوا نحاولوا نبسطوا هادشي. دونك هاد الان غتمشي مع هاد الموانزه غتبقى لنا اكس كاري موان اكس وهنا نحاولوا نديفلوبوي بديك جوج غتعطيني هي 2 اكس وهنا البلس مع الموان هي موان 2 عطاتنا 2 فوا 1 اللي هي 2. هنا غتعطينا اكس كاري هنا موان اكس بلس 2 اكس هي بلس اكس وهنا عطاتنا موان 2. مزيان. دابا السؤال هو واش هادشي باقي ممكن نفاكتوريزيو هادشي. يعني شوف معايا شنو غندير. واش باقي ممكن نفاكتوريزيهاش. غنمشي لديك موان 2 غادي نفرقها. هنا اكس او كاري موان زان بلس اكس موان زان. نشوفوا واش هادشي صحيح. اكس هي اكس كاري هي اكس هي موان زان راه هي موان 2. لا تشوفوا واش غيوقع. هاد الوحده هادي نقدر ندير هنا اوكرا. دونك عطاتنا اكس موان زان لو تو فاكتور تاع اكس بلس 1 هادشي بلس اكس موان زان. دونك عندي هنا اكس موان زان اكس ما غادي نفاكتوريزي بها ها هي نخبيها وكتب داكشي اللي غيبقى هي اكس بلس 1 وهنا كاينه انا فاكتوريزي نمشي لداخل. انا هذه فاكتوريزيت بها كاينه هنا وكاينه هنا هي فاكتوريزي بها هي هادي. شوف واش غيبقى. غتبقى لنا اكس بلس 1 هي وهنا غتبقى لنا بلس اللي هي بلس 1. دونك غتعطينا هي اكس بلس 1 لو تو فاكتور تاع اكس موان زان وهنا غتعطينا اكس بلس 2 وهذه هي لا فاكتوريزاسيون تاع في. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. ندوزو دابا لديك اوميغا. دونك غنحاول ديك اوميغا ندير لها لا فاكتوريزاسيون. شنو كتساوي تمايا هي 8 اكس على بيسونس 3 موان 27. شوف معايا غندير هذيك ال8 غادي ندخلها لا بيسونس 3 غتعطيني هي 2 اكس لو تو على بيسونس 3. انا 2 على بيسونس 3 هي 8 اكس على بيسونس 3 هي هذه شي حاجه ندير لها لا بيسونس 3 تعطيني 27 هي شحال هي 3 على بيسونس 3. دونك هذه راه كتكتب على شكل ا لا بيسونس 3 موان بي لا بيسونس 3. لا فاكتوريزاسيون تاعها هي ا موان بي اللي هي في هذه الحاله 2 اكس موان 3 لو تو فاكتور تاعها شنو تاع ا او كاري اللي هي في هذه الحاله 2 اكس لو تو او كاري بلس ا بي
بمعنى آخر هي 2x فوا 3 بلس 3 أو كاري اللي هي نعاود نكتبها 3 أو كاري عطاتينا هي 2x موان 3 عطاتيني هذه هي 4x كاري أنا 2 أو كاري هي 4 و x كاري هي بلس أنا عطاتينا 6x 2 فوا 3 هي 6x بلس 9 صافي ونخليو هذه هي لا فاكتوريزاسيون تاع اوميغا دونك اوميغا انتيغال هذه شنو هي لا فاكتوريزاسيون دونك هاد اوميغا ها هي لا فاكتوريزاسيون تاعها وهي الديفلوبمون نتاعها في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم ليكزيرسيس عندي بزاف على لي زيكزيرسيس هنا عندي ليكزيرسيس 1 2 3 4 5 6 و 7 والله يجعل البركه دونك كل ما عندي شويه الوقت غادي نخدم معكم اكزيرسيس بارمي هاد لي زيكزيرسيس الله يعاونكم وطلعوا في راسكم.